هنتكلم على موضوع الاسترتش. والاسترتش ده نوع من انواع الالونجيشن للسوفت تيشو، تمام، للحاجات اللي فيها نوع من انواع الشورتنج، وخاصه الماسلز والسوفت تيشو. الاسترتش بيقسم الى 3 اجزاء. في باسيف ستريتش، تمام، وفي حاجه اسمها اكتيف انهبيشن، وفي حاجه اسمها سيلف ستريتش. الباسيف ستريتش بينقسم ل3 حاجات. في الباسيف ستريتش في منه مانيوال اللي بيعمله الثيرابيست، وفي منه ميكانيكال برولونجد ميكانيكال يعني بستخدم جهاز، وفي منه حاجه اسمها سايكليك ميكانيكال. الباسيف ستريتش المانيوال اللي احنا بنعمله مع العيان لازم يكون عكس الشورتنج في المصل، ولازم الرينج بتاعه بيبقى حوالي لغايه ممكن نستخدمه من 15 ثانيه ل 20 ثانيه، وجدوا ان من 15 ثانيه ل 20 ثانيه، تمام، لغايه 8 دقائق ما بيبقاش في فرق كبير قوي ما بينه وما بين ال 15 وال 20 ثانيه، فنقدر نستخدمه لمده 20 ثانيه ستريتش، ولكن الريباوند افكت بيبقى سريع. يعني عين جاي لي بشورتنج وانا عملت له ستريتش 20 ثانيه وبعدين كررتها اكتر من مره، بعد ما بيخلص الجلسه اللايبيليتي انها ترجع تاني بيكون سريع. ولذلك ممكن نستخدم البرولونجد ميكانيكال ستريتش، ان انا بعد ما بخلص الجلسه احط العيان في كبيره او احطه في بوزيشن يعمل له نوع من انواع الاستريتش، وده بيتراوح انه ممكن يخش في ثلث ساعه او يخش في نص ساعه. وكلما زاد الوقت بتاع الاستريتش كلما عمل لي مور اند مور انهبيشن في المصل، ومور اند مور ان يخلي يديك حاجه اسمها باليستيك، يوصل لمرحله ان هو ايه، انه يخلي الديفوق بدل ما كان في ستريتش كده انا عملت ستريتش وما رجعش للريباوند للريباوند بوزيشن. وفي فرق ما بين الستاتيك ستريتش ان انا اعمل ستاتيك ستريتش مانيوال، وفي فرق ما بين اعمل باليستيك ان انا اعمله اللي هو الكويك ستريتش. المينتين ستريتش ده انهبيتوري، اما الكويك ستريتش ده ستيميولاتوري والاصابه فيه اعلى، وده بنعمله المينتين ستريتش بعمله فور انهبيشن الموضوع بتاع الاستريتش، اما الكويك ستريتش ده بستيميليت فيه الماسل سبندل عشان تعمل لي كونتراكشن ففاسيليتاتوري، فناخد بالنا من الفرق ما بينهم. البرولونجد ميكانيكال ده اللي هو بيتحط على جهاز وممكن البسه حاجه يكون فيها نوع من انواع اللود وتعمل له استرتش لفترات طويله. السايكليك ميكانيكال اللي هو الكونتينوس باسيف موفمنت، في جهاز الناس بتلبسه بعد العمليات، بعد ما بيعمل عمليه الركبه خاصه زي الانتيرو كروشيت ليجامنت، فبيخافوا ان هو لازم يحرك رجله على طول، فبيحطوا على جهاز ممكن في 11 دقيقه او في 15 دقيقه يتني الرجل ويفردها، تكاد لا تكون ملحوظه الحركه في انه يتني الرجل ويفردها، فبيعملها بالراحه وبيطلق عليها سايكليك ميكانيكال. ده النوع الاولاني. النوع الثاني اسمه اكتيف انهبيشن، وده لازم الناس تركز فيه عشان تفهمه. اكتيف انهبيشن بما انه اكتيف يعني العيان هيدخل معايا في الاكشن، هيشتغل معايا، وانهبيشن يبقى الهدف بتاعه انه هيعمل لي نوع من انواع الريلاكسيشن. هندي اكزامبل عشان نفهمه. هو 3 حاجات: هولد ريلاكس، وهولد ريلاكس كونتراكت، واجونستيك كونتراكشن. انا عندي عيان عنده دروب في الريست، يبقى الشورتنج في مين؟ في الفليكسورز بتوع الريست. الوظيفه بتاعتي ان انا اخلي دول اعمل لهم انهبيشن عشان الاكستنسورز بتوع الريست يشتغلوا. يبقى الام بتاعي مين؟ العضلات اللي فيها شورتنج. مين العضلات اللي فيها شورتنج؟ الريست فليكسورز. ففي الهولد ريلاكس هجيب العيان واديله ايزومتريك كونتراكشن اجينست الفليكسورز لغايه لما يحصل لهم حاجه اسمها اوتوجينيك انهبيشن. ايه الاوتوجينيك انهبيشن؟ في قاعده في الفسيولوجي بتقول اي ماكسيمم كونتراكشن فولود باي ماكسيمم ريلاكسيشن، ولذلك احنا لما نقوم من النوم بنتمطع كده جامد قوي، كونتراكشن جامد في العضلات وبعدين نعمل ايه؟ ريليز. عشان كده الماكسيمم كونتراكشن يعمل ماكسيمم ايه؟ ريلاكسيشن. فانا بخلي العيان ده يعمل ماكسيمم كونتراكشن عشان الاوتوجينيك انهبيشن يشتغل، لان الجولجاي تندون اورجان تقول لها ايه؟ ريلاكس من 5 ل 10 ثواني، زي اقول له ايه؟ ريلاكس. بس انا اللي هعمل الاسترتش، عشان كده ريحت العضله اللي كان فيها شورتنج وبعد كده اعمل الاسترتش. ده الهولد ريلاكس. كويس ده. طب امال الهولد ريلاكس كونتراكت ده متشابه، ما انا هعمل نفس الخطوات النص الاولاني، برضه هعمل ايزومتريك كونتراكشن واقول له هولد، اخليه يعمل كده هولد زين ريلاكس. بس في الخطوه الاولانيه انا اللي كنت بعمل الاسترتش، في الخطوه الثانيه اخلي العيان هو اللي يعمل ايه؟ اكستنشن. فلما يعمل هو اكستنشن
طبق لي قاعده ثانيه في الفسيولوجي اسمها ايه؟ ريسيبروكال انهبيشن. اي مصل عشان تشتغل لازم البرين لما بيبعت لها اوردر عشان تشتغل بيبعت في نفس الوقت اوردر للاوبوزيت اللي هي الانتاجونست انهبيشن، اسمها ريسيبروكال انهبيشن. يبقى انا استفدت كام مره؟ مرتين. واخر حاجه الاجونستيك كونتراكشن، لما تبقى العضله دي بدات تشتغل بدي ريزيستنت للويك ماسل. يبقى اول واحده بدي ايزومتريك للشورت الماسل، تاني واحده بدي ايزومتريك للشورت زين اكتف للويك، واخر واحده بدي ريزيستنت للويك ماسل. ناخد الاكزامبل على الدروب فوت. الدروب فوت يعني بلانتر فليكسور فيه مشكله، يبقى انا هدي ايزومتريك للبلانتر في الهولد ريلاكس زين ريلاكس، واعمل انا دورسي بايدي يعني هولد ريلاكس كونتراكت، هدي ايزومتريك للبلانتر زين ريلاكس، بعدين اقول له انت اعمل دورسي. اخر واحده هدي ريزيستنت لمين؟ للدورسي فليكسور. ده الاكتيف انهبيشن. السيلف ستريتش اللي هو ثالث نوع في الستريتشنج، ان العيان هو اللي بيعمل لنفسه الاسترتشات. لما نيجي نطبق العملي في الباسيف ستريتش، ممكن اقعد العيان في البوزيشن ده واخد البيكتوراليس ميجور. لو انا عاوز البوس هيد يعمل كلاسبنج للهاند، شبكهم في بعض واحط الخده ما بيني وما بين العيان، وابدا اخد الليمب لورا كده ستريتش، استنى 15 ل 20 ثانيه زين ريلاكس، بعدين اعملها تاني. وكده انا بعمل للبوس هيد الكلافيكولار والستيرنم هيد. طبعا احنا عارفين ان الكلافيكولار هيد من 60 ابدكشن، فممكن اعملها من البوزيشن ده، والستيرنم هيد من كام؟ 120 ابدكشن، وممكن اعملها كده. وكده انا بعمل ايه؟ بايلاترال، باخد البوث سايد. انما هل ممكن اشتغل يونيلاترال؟ ممكن اخد ال 90 كده، وممكن اخد الستيرنم هيد اللي هي 120 كده، ممكن اخد ال 60 كده. البيكتوراليس ماينور اللي هي مسؤوله عن الوينجنج اوف ذا سكابلا اند راوند الشولدر، باخد جزء من هنا اطلعها لفوق، انزلها تاني جزء لفوق كده، واستنى 20 ثانيه ورايح. خلاص؟ ممكن كمان اعمل سيلف ستريتش، انا ممكن اعمل قصدي باسيف ستريتش لللور ليم. ازاي؟ عاوز اعمل الهامسترنج، نام صباعي، بخلي الرجل دي مفروده عشان تبقى مور ستريتش، وبثبتها برجلي دي، وبطلع بالبوزيشن ده واعمل ستريتشنج للهامسترنج. كده بعمل ستريتش للهامسترنج. لو عاوز ازودها بقى معاها الجاستروكليمياس، يبقى بجيب الجزء ده من فوق كده. يبقى انا كده جبت الجاستروكليمياس وجبت الهامسترنج باني بعمل بالبوزيشن ده. طيب عايز اعمل الهيب فليكسورز، يقعد العيان تمام، ينام لورا وياخد رجله دي كده، انزل لتحت كمان، لتحت كمان بعد اذنك، انزل لتحت. خلاص؟ ويمسك ايده كده، وابدا انا بس حط ايدك من تحت عشان ما اعملش كومبريشن على الني، واعمل ستريتش على الهيب فليكسورز. وتقدر تطبقها على اي ستريتش ان اوبوزيت تو دايركشن. لو انا عاوز اخد النيك ماسلز في الاكستنسورز، عاوز اخد الفليكسور ستريتش، لو انا عاوز الاكستنسورز، لو انا عاوز السايد بيندنج، لو انا عاوز اي حاجه في الماسلز اللي هي فيها، بعمل اوبوزيت ان ايه؟ اوبوزيت ان دايركشن. السيلف ستريتش هندي اكزامبل عليه زي البيكتوراليس ميجور، بيعمل العيان كده وبيقف في الكورنر، يعمل كلاسبنج الهاند ويقف عند الكورنر كده ويزق نفسه لجوه، ده يعتبر سيلف ستريتش البيكتوراليس ميجور. ويقدر يطبق فيها قاعده الكلافيكولار هيد، ويقدر يعمل فيها الستيرنم هيد عند 120.